فكرت نفسي راح أكون وأنا جواك مش سامع صوت تشدني إليك، اتبع الأمواج بلا محال، كل شي ينام بدون وداع، خدني إليك. حتى لما حاولت أكون عرفت لحظتها إني مجنون. مجنون. فكرت نفسي راح أكون وأنا جواك سامع صوت شدني ليك، خدني ليك، أتبع الأمواج بلا محال، كل شي ينام بدون وداع، خدني ليك، شدني ليك. حتى لما حاولت أكون عرفت لحظتها إني مجنون، عكس الطريق بعقلي الحزين، تو مريب بإيد الغريب، بيت مهجور صراخ مكتوم لا تسمعني، قفال بتدوب ضلي مرعوب مليان ذنوب، بحاول عبور لا سقف مرفوع، بتنهد بجنون لا تسمعني. بركان نايم من سنين وعم بقاوم الحنين، شدني ليك خدني ليك، كدولة جواها احتلال وعلي نايم بانفصام، شدني ليك خدني ليك. حتى لما حاولت أكون عرفت لحظتها إني مجنون، عكس الطريق بعقلي الحزين، ركوب مريب بإيد الغريب، بيت مهجور صراخ مكتوم تا تسمعني، قلبي تدوب بضلي مرعوب مليان ذنوب، بحاول عبور لا سقف مرفوع، بتنهد بجنون تا تسمعني. يا يا تا تسمعني. يا يا تا تسمعني. يا يا تا تسمعني. Local music scene بدأ بشكل فوضوي جدا، ولكن هذا ما حد بلوم أي حدا فيه، لأنه ال music scene ما صار له فترة طويلة عندنا. Okay، فالآن بدأ يترتب بشكل ممتاز، بقوم على ترتيبه بعض من ال local artists مشكورين، منهم يعني this place where we are in كبوهيميا، كناس تانيين كمان، local organizers، local music lovers. Okay، هدول العالم هم اللي رتبوا ال music scene الان، وبحاولوا يرتبوه بشكل يعني بشكل احسن. ال artists they're young، صغار بالسن، نشيطين، عندهم احلام. الفرق بين قبل وهلا انه كنا نحلم وما نحقق ويضل حلم، الان ممكن انك تحقق.